موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو. إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. ونشهد أن سيدنا وصمدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وهو الحي لا إله إلا هو. اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني بدن ضعيف ضعيف وسفر طويل طويل وزاد قليل قليل وبحر عميق عميق والنار حريق